شوفي، وين أدوية أمي؟ أنا بعطيها إياه هون. انت لسه ما اكلتي شي من الصبح، وانت بهالحالة ما لازم تضلي جوعانة. لا مرت عمي، بس يرجع موهيت باكل أنا وياه. موهيت، أنت وين كنت لهلا؟ انت رح تصير اب، كون مسؤول. هي ما فيها تتحمل الضغوط لحالها. يلا روح غسل وبعدين تعا كل. سونال ما اكلت شي. سونال، انت كلي، انا مالي جوعان. موهيت، ما رح يتغير معك شيء إذا ضليت جوعانة. ما بصير الواحد يكون متضايق؟ قلت لكم مالي جوعان. انا عم فكر شو رح يصير بعد هلا. شو بدي اعمل؟ ما هيك ما قدرت توفي بوعدها معي. صار لازم لاقي حل للقصة تبعنا. معناها انت متضايق مشان مهك لأنها ما فازت. شوف هدول الوراق وفكر منيح، وقتها رح تعرف مهك شو عملت كرمالك. معقول؟ عطتني الشاحنة؟ أها. روح واتصل فيها، هي كانت كتير قلقانة عليك. معقول موهيت لهلأ ما وصل على البيت؟ مدام مهك، الرجاء إرسال صور فريقك من أجل البيان الصحفي. شكراً. ألو موهيت، وصلت على البيت؟ ايه وصلت، لا تقلقي. بدي اقول لك شي كمان من شان شحنة الأكل. شكراً. معقول تشكرني على شي بخصك أنت كمان موهيت؟ وصحي أنا رح ضل اشتغل فيها على طول، لأنه هاد من حقي، فهمت؟ فهمت. أعطيني. ألو مهك، اسمعي، ما بتحبي تاكلي رز مع الخضرة وجنبهم صلصة التمر الهندي؟ مع لبن كمان. تعالي لعنا على البيت، عازمينك، خلينا نحتفل. رح كون هنيك. ماشي. شو لوين رايحة؟ رايحة على البيت، معزومة على الغدا. بتحب إنك تجي معي؟ لا، عيلتك ما رح يعجبهم اني روح لعندهم على البيت، وبصراحة مو جاي على بالي كمان اني شوفهم. روحي. تفضل. يسلموا ايديك. صح مرت ولا عمي، أنا بعتذر منك بالنيابة عن كل أفراد العائلة. رجاء سامحيني. شكراً ابني، أنا مقدرة حقيقة إنك قلقان من شاني.
وانت حدا منكم يروح هي أكيد يفتح مهيك. الباب، يلا. أنا رح أفتح. اي روح انت. ليش هيك عملت؟ يلا قول. مهك كيف بتتجرئي تضربي صهري؟ انت لا تتدخلي. مهك، شو صار؟ انت بتخبرها ولا انا بخبرها؟ اقول. شو بده يخبرنا؟ شو هاد؟ انت خليت فريقك يخسر؟ وين كان عقلك وقتها؟ افترضي إنه هالشي هو اللي صار، بس هلأ كل شي صار تمام. لهيك أنا اللي خليته لفريقي يخسر بوقتها، وبالرغم من إني خسرت بالمسابقة بس صار مثل ما بدي. كلياتنا كنا قلقانين مشانك، واجهتنا كثير إهانات بسببك. المفروض تكون مكافأتك كثير كبيرة حتى تبيعنا كلياتنا. ما قلي شو اللي حققته؟ ها قول. أبي أنا بهي الطريقة أمنت مستقبل ابني يلي جاي على الطريق. مهيت، اشرح لنا أكثر ليش كان لازم تعرضنا لهي الإهانة حتى تأمن مستقبل ابنك اللي جاي. احكي حتى نعرف الحقيقة. شو اللي خلاك تعمل هالعملة؟ قلي. بدك تعرف؟ أنا عملت هيك مشان حقق لابني المستقبل اللي أنتم ما قدرتوا تحققوه لإلنا. ما بدي إياه يطلع فاشل. المصاري، صار معي مصاري كتير. ربحت 12.5 مليون روبية بس بليلة واحدة مقابل هالخسارة هي. مين اللي عطى موهيت هاي المصاري؟ معقول يكون شوريا؟ لا. لا، ليش هيك؟ أنا ولا بلحظة كنت متوقع يطلع ابني ولد مثلك بالأخلاق. بكفي. موهيت، قلي شو اللي عم تعمله؟ شو متوقعين؟
أنا هالمرة أخذت أول قرار مهم بحياتي وحصلت على 12.5 مليون روبية مشان هالشي. بس على ما يبدو إنه عيلتي ما بدهم ياني إنه أمن مستقبلي. هذا لأنك خدعت عيلتك بسبب هالشي. إيه بس أنا ما ارتكبت جريمة قتل بإيدي. مو على أساس رح نستثمر الجائزة النقدية لو فزنا بالمسابقة من شاني. أنا بهالحالة جبت مصاري أكثر من الجائزة. وين الغلط؟ معقول يكون شوريا هو اللي عرض عليه المصاري؟ لا. فيني أعرف اسمه لهذا الشخص يلي عرض عليك كل هالمصاري؟ خبرنا. إذا عرفتوه بجوز كلكم تفقدوا أعصابكم. بتمنى ما يكون شوريا هذا الشخص. ايه اختي، الشخص اللي عم تفكري فيه المتوقعتيه هو الحقيقة لأنك كنت مخبية عنك. الشخص اللي أعطاني المصاري بيكون شوريا. هو زوجك اللي بيعني لك كل العالم. مهيك كل شي ممكن يتصلح حبيبتي، طولي بالك. شوريا كان بده يفوز بالمسابقة وأنا كنت بدي حصل مصاري. وين المشكلة إذا خسرنا بالمسابقة يعني؟ لازم تروح ترجع المصاري مكان ما جبتها. لا ماما، أنا ما رح أعمل هيك شيء أبداً. هالمصاري أخذتهم لأمن حياة سعيدة لابني. ماما، أنا لازم أمن له كل وسائل الراحة يلي ما شفتها بكل حياتي. ولكون صريح معكم، حياتكم كلكم ما وصلتكم ولا لأي مكان من زمان. ما كنت متخيلة ابني ينزل لهيك مستوى مشان المصاري. انت ليش هيك صاير عم بتفكر؟ كنت دائما تتضايق من تصرفات شوريا، واليوم بس مشان المصاري صرت عم تفكر مثله؟ هذا اللي طلع معك؟ موهيت، ما رح خليك تحتفظ بالمصاري اللي أخذتها من خداعك لعيلتك. لازم ترجعهم لشوريا. أنا أخذت هاي المصاري مشان ابني وبس. فزت بهالمبلغ مقابل خسارتنا بالمسابقة. ما بيهمني إذا كرامتي انجرحت من هالشي هاد. ما بدي يكون عاطفي وضل عايش حياة عادية. يا جماعة انتوا كتير عم تظلموه بهذا الحكي. موهيت عمل اللي عمله كرمال يأمن حياة سعيدة لمرته وابنه. ايه، الشخص اللي لازم نعاتبه هو شوريا لأنه عرض المصاري، مو الحق على صهري. شيتال، هو لسه ما صار له كم يوم لحتى صار صهرك. ولا تنسي كمان انه بيكون هو ابني وانا اللي ربيته. بس لكون صريح معك اكثر، بعد اللي عمله صرت اخجل اقول هاي الكلمة بعد هلا. ايه صرت بتخجل مني اليوم. للأسف الناس اللي كنت أعتبرهم أنا من ألد أعدائي هنن اللي واقفين معي هلأ. وانتو عائلتي المحترمة يلي كرمالهم عملت هالشي كله صاروا يستحوا فيني. لأنه الشي اللي عملته حضرتك كتير بخجل.
شو كنت مفكر يعني؟ خلص فكر انه اهدى. عيلتك هي بدها تهنيك ونفرح منك لانك خليت فريقك يخسر وخليتنا نحن ننهان؟ خلص اهدى. وهي مهك تقاتلت مع شوريا حتى تشارك معك. انت حضرتك ما فكرت ولا مرة كيف روابطها هي وشوريا رح تتأثر؟ أنا ما فكرت بغيري، لأني كنت مشغول بالتفكير بس بعائلتي ومستقبلها. وإذا أختي شاركتني بالمسابقة معناها هلأ لازم تكون هي مبسوطة بالنتيجة اللي وصلت لها. حصلت على مصاري أكثر من اللي كنت بدي أربحهم بالمسابقة. وين المشكلة؟ فهموني. هي المشكلة يا مهيت. المشكلة انك مو مستوعب شو اللي عملته. انت مو ملاحظ انك ما عاد فكرت بالمرة وكل همك صار المصاري وبس؟ الروابط، الثقة، الاحترام المتبادل ومساعدة العالم كمان، هدول كلهم أشياء ما رح تفهمهم بعمرك يا ابني. ممتاز ممتاز عمي رافي. هلأ صرت عم تحكي وتعطي حكم ونصائح كأنك بحياتك ما كنت ضد هالعيلة. ليش أنا شو عملت؟ عن جد عم تحكي؟ نسيت انك سحبت الوديعة بدون ما تخبر حدا مشان تشتري سيارة؟ مهد! خلص مهيت، خلص بكفي. اسكت بقى. حاجة تعمل حالك قلقان كتير علي وعلى ابنك وتخفي انك طمعان بالمصاري. يمكن تكون موافق تحصل على المصاري، بس بالنسبة إلي أنا ما بدي إياهم. مويت، أنت زوجي وحبيبي وفخورة فيك، بس أنت اليوم خذلتني كتير بهالتصرف هاد. سونال اسكتي، لا تحكي حكي فاضي. شيتال، يا بتسكتي فورا وتعدي او بتطلعي برات البيت. الست هي بتكون حماتي وإلها الحق تكون موجودة عندي. عادي. أنا لسه مو قدرانة أفهم شغلة واحدة، يعني لو كان صهري غلطان لأنه قبل المصاري مقابل الخسارة، بس الغلط الأكبر بيكون من شوريا لأنه هو عرض عليه المصاري. ليش ما حدا عم يحكي معه بهاي الشغلة؟ ما بعرف. هلأ فهمت القصة. ما بتحكوا لأنه بيكون زوج بنتك مهك المدللة. أنا لازم واجه شوري ولازم يجاوبني على أسئلتي كلها. مهك حبيبتي يا بنتي استني. أنا رح شوف المستثمرين فيكي. دق لي أول ما توصل مهك، لا تنسى، لأنه بدي أحكي معها بموضوع مهم. وهلأ رح حط شوية ورد أحمر فوق الشمعات. ريكي، أنتِ شو عم تساوي بهدول؟ يلا اعطيني رأيك. أنا عملت هاي القعدة الرومانسية كرمالك أنت ومهك. أنا بعتقد إنك لازم تقضي شوية وقت مع مهك بعد اجتماعك مع المستثمرين. إيه فكرة منيحة، بس أنتِ ليش عملتيها وكأنها موعد غرام؟ لأنك هلأ لازم تستغل الفرصة حتى تخبر مهك بكل اللي صار بالمسابقة. تعرف شو شوريا؟ أنت فزت بالمسابقة هلأ، بس لازم تقول كل الحقيقة لمهك. تعرف شغلة؟ يعني هي كتير بتحبك. أنا متأكدة إنه رح تسامحك. بكل الأحوال أنا كنت رح خبرها. أنا ما كنت قاصد إني أخفي الحقيقة عنها أبداً ريكي. أنا عملت كل هذا الشيء بس مشان شغلي. أنا بقصد كل شيء عادل بالحب والحرب، صح؟ أنتِ مو معقولة. بس على كل حال شكراً.
انت عن جد بتحب مهك لهالدرجة؟ ريكي، عفوا استاذ، المستثمرين وصلوا، رجاء تعوا. يلا تفضل. اهلا وسهلا. مرحبا، يعطيكم العافية. اهلين سيد سانيال. أهلين فيك سيد شوري. مرحبا سيد براتاب. مرحبا، كيفك؟ فوز وايت تشيليز بالمسابقة ما خلانا سعيدين، كمان حسسنا بالراحة. بالواقع نحن مقتنعين انه كان استثمارنا صحيح، لهيك مبروك علينا كلنا. شكرا. مبروك. طبعا بدي اعرفكم ان ريكي انضمت لفريقنا مؤخرا، رئيسة الطباخين. مرحبا. أهلين، كتير سعيدين إنه قادة الفريق الفائز واللي بالمرتبة الثانية هن من وايت شيليز. صحيح استاذ، نحن هلا قررنا نوسع اعمالنا باكثر من مجال، شو ما بيصير، مو ريكي؟ استاذ رجاء تفضلوا تفضلوا. تفضلوا. مهك راحت على بيتها، بتمنى يكون كل شي منيح. هلا بما انه خسروا المسابقة طبيعي يكونوا متضايقين. شوريا! شوريا! مهك شو صاير معك؟ اختي خلينا نروح. يا ترى شو المشكلة؟ أكيد رح يصير مشكلة كتير كبيرة هاليوم. شوفي مهك. مهك شو صاير بنتي؟ خالتي شوريا وينه؟ راح على المطعم، شوفي شو القصة. ماشي. استني مهك، وقفي. مهك استني. وأخيراً رجعت المشاكل تدخل على الحياة الزوجية لشوريا ومهك. بتمنى أنها تضل وعلى طول. شيء اكيد، لانه مثل ما بتعرفوا حضرتكم طيب، نحن ولك جاهزين لكل هي الامور. كل الامور رح تكون سهله. إن الرقم المطلوب لا يمكن الوصول إليه حالياً، الرجاء المحاولة لاحقاً. مهك جاي لعندكم ومعصبة كتير، رجاء خبري شوريا لأنه ما عم يرد علي. أهم شيء إنه ننسق مع بعض بشكل إيه طبعاً طبعاً أكيد حيكون في تنسيق. إيه طبعاً. طيب ليش عم تبكي؟ قولي لي ليش عم تعذبي حالك؟ هذا الغلط غلط موهيت وبس. ليش موهيت تتغير بهالطريقة فجأة؟ أبداً ما كان أناني وطماع هيك. شو صار له؟ هو كان كتير قليل أدب مع الأكبر منه اليوم. بعتقد إني ما عرفت ربيه بالطريقة الصحيحة. مو بس انت اللي غلطتي كانت، ونحن كمان فشلنا بطريقة او بغيرها. لأيمت رح تضلي تبكي هيك سونال؟ ليلي، نحن رح نحكي بكل شي بعد ما توقفي هاد البكي وتهدي شوي، لأنه هلأ ما فيك تفكري بعقلك أبداً. إذا فكرت برر هذا الشيء بشكل عقلاني ما رح تقدر، لأنه اللي عملته أنت مستحيل يتبرر. لا موهيت، أنا أبداً ما رح وقف بكي. سونال، أنا تعبت كتير لأني عم بتبهدل من عائلتي، بكفي هاد الشي. وأنا أبداً مالي رايق هلأ لأسمع هاد الحكي الفاضي اللي عم تحكيه هلأ. عم تفهمي علي؟ طلعي، هي عائلتي. عندي عيلة غريبة كتير، والكل عم يلومني إلي على الشي اللي عملته وكأني مرتكب لي شي غلط كبير. شو مشكلتكم؟ أخذت سنة قبل ما تعمل اللي عملته أنت؟ عملت كل شيء بدون ما تخبرنا، قررت تاخذ المصاري اللي قدم لك إياها شوريا، خليك عم تعمل هيك واللي بدك إياه، بس رح أقول لك تضرب أنت ومصاريك. موهيت ماشي بابا. لا انت رح تقلي شي ولا انا رح اطلب منك اي شي، بس من هلا ورايح لا تتوقع مني اعمل اي شي كرمالك.
وانا ما لي اي دخل فيكم بعد اليوم ابدا. يلا ننام من هون. اهلا ايه وسهلا تمام، فيك. شكرا على الاقتراح. بنرجع بنحاكيكم بس لنناقش الموضوع، لانه نحن كتير حابين انه نقابل مهيك كمان. بدنا نعرف شو هو رايها خصوصا باللي بيتعلق بالقائمه. اكيد. تفضل. يلا بالاذن. مو انت بتفوز دائما؟ كمان انت فزت هاي المرة شوريا. بس إذا أنت كنت عم تفوز كل مرة بمثل هاي الطريقة السيئة، معناتها انتصاراتك كلها ما بتعني أي شيء. شو عم بيصير؟ اللي مو أنت الشخص يلي مستعد يعمل أي شيء كرمال يفوز علي؟ اللي شوريا مو أنت الشخص اللي كان بيلجأ للكذب. شوريا كنا. يلا قول. رجاء لا تعملي مشكلة، بنحكي بهذا الموضوع بعدين. بعد عني ولا تلمسني أبداً. بس بدي إياك تجاوبني. شو هو السر ورا نجاحك كله شوريا؟ يلا جاوبني لشوف. قول. اعترف إنك عم تتقدم بحياتك بسبب الكذب وبس. ما؟ مهك رجاء لا تحكي هيك لأنه المستثمرين هون. حلو، أنا هلأ فهمت لهيك أنت ما كان بدك إنه أحكي معك. ليش؟ أنت خايف إنه تنكشف حقيقتك قدام المستثمرين كلهم، صح؟ ما خجلت على حالك وقت دفعت لحتى تفوز. قلي ليش خجلان هلأ شوريا؟ ريكيتا، شو هاد اللي عم تقوله مهيك؟ أنا بقول لك أستاذ، ما رح ضل ساكتة بعد اليوم. رح أحكي للكل شو عملت بالمسابقة بسببك أنت. أخي تحول لشخص سيء. أخي البريء تحول لشخص تاني أناني ومخادع بسبب مصاريك أنت، بسبب مصاريك وبسببك أنت شوريا. بما أنك ما فزت بشكل عادل واستخدمت قوتك المالية بس كرمال تفوز علي، رح أقول الحقيقة وقدام كل الموجودين. مهيك، انت عم تتهمي شوريا بالفوز بالمسابقة بالغش من خلال دفع مصاري؟ هذا مو اتهام يا سيد، هي الحقيقة. استاذ، هي عم تكذب لانها خسرت، لا تصدقوها لانه طيب أنا عندي دليل بيثبت إنك غشيت يا شوريا كنا. أنت اللي عم تكذب مو أنا. وأنا اكتشفت إنه أنت كنت عم تكذب علي طول هاي الفترة الماضية يا شوريا. ماشي سيد كنا، رح نروح اليوم. بظن انه نحن لازم نعيد النظر بالصفقة اللي عملناها اليوم. ماشي؟ شكرا. استاذ دقيقة، اسمعوني لو سمحتوا. مهك ريكيتا، أنا ما بدي إياكي تحكي ولا كلمة. اسمعني خلص استاذ لو سمحت، انا رح خبرك الحقيقة. خلص استاذ رجاء خلينا اسمعني. شو بدنا نعمل؟ شوريا لا. انت كيف تتجرأ؟ اسكتي والا رح اخنقك حتى تموتي. انت كيف بتتجرأي مهيك؟ انت بينتي شو مكانتك هلا، الطبقة المتوسطة. بس لانك ما فزتي انت عم تحاولي تعملي لي مشاكل هون. انتبه لكلامك يا شوريا. بترجاكم خلونا نقعد ونناقش القصة. فعلا اخوكي صار شخص طماع واناني. ماشي، هو باع حاله، كيف بيكون اللوم علي انا؟ انت وعيلتك معتبرين حالكم من الناس الخلوقين واللي ما بيغلطوا. بس بتعرفي شو الحقيقة يا مهك؟ بتعرفي انه اخوكي كتير سيء لدرجة انه هو ما فكر مرتين قبل ما يخدعك؟ اذا مفكرة انه انا عملت شي غلط مهك، فاخوكي مرتكب جريمة كتير كبيرة. انا معك، عمل شي ما لازم يعمله.
بس المشكلة بالعالم اللي بتشجعوا على هي الشغلات، العالم المخادعين اللي بيشجعوا غيرهم ليرتكبوا أخطاء بدون ما تفرق معهم. اسكتي! بتعرفي إنه العالم اللي مثلك بيموتوا بس ليصيروا مثلي أغنياء ويكونوا كتير ناجحين كمان؟ بس لما تفشلوا انتوا بتجوا وبتعطونا محاضرات بالأخلاق. وإذا أنت عندك أي مشكلة جدية مع الشيء اللي صار، روحي قولي لأخوكي يرجع لي ال 12 مليون ونص بكرة، ورح أعمل مؤتمر صحفي وقول للعالم إني غشيت لفوز. لو كنتي مكاني قادرة تعملي هالشيء؟ ما فيكي. لا، لأنه أخوكي هو شخص بلا أخلاق محتال، ما رح تقدري تعترفي بهذا الشيء. مزبوط؟ أنت مفكرة إنه أنا الوحيد اللي غلطان هون. يعني كنت بتعرف إنه موهيت ممكن يتأثروا بكل سهولة، وأنت طبعاً حاولت تستغل هذا الشيء. أنت استخدمته لحتى تحقق أهداف كتير أنانية يا شوريا، وبسببك أنت عائلتي تخانقوا مع بعضهم بسبب المصاري اللي أعطيتها لموهيت، وفهمت علي؟ وهالشيء بسببك أنت. عائلتي كلها عم تنهار بسبب الشيء اللي عملته يا شوريا كنا. حلو كتير يا مهك، حلو. طيب خليني أذكرك، إيه؟ مرت عمك وافقت على زواجنا بعد ما أنا نقلت لك كل ثروتي وممتلكاتي. تتذكري هالشي؟ ما تجاوبيني! على أي أساس أنت جاية تلوميني اليوم؟ تعلمي تتقبلي الحقيقة. أنت وأفراد عيلتك مثلي، كلنا بدنا مصاري، بس الفرق الوحيد الموجود بيناتنا إنه أنا بعترف بهذا الشيء، أنتوا ما فيكن تعترفوا. لهيك أنت حسيتي بالخداع اليوم. مهك هذا هو وقت الفشل بالنسبة إلك. اصحي بقى مهك. شوريا، مهك، بترجاكم وقفوا. لا ريكيتا، أنا لسه في عندي كتير حكي لأحكيه مع هاي المرة العادية. مهك كل شي بالعالم ممكن ينشرى بالمصاري، أي شي بدنا إياه، منن روابط، انتصارات، حب وكل شي. بس الواحد لازم يعرف شو السعر المناسب لهالشي. مشكلتك هي إنه بدك تقنعي حالك إنك وحدة صادقة، وفوق هاد قاعدة عم تعطيني محاضرة بالصدق. مهك حلو. بتعرفي إنه أخوكي موهيت طلع أذكى منك؟ على القليلة أمن مستقبل عيلته من وراء المصاري اللي أخدها. هنتيني قدام المستثمرين، قلتي عني قدامهم غشاش وكذاب كمان. لا مهك، ما بتحمل هالتصرف، وإذا تصرفك هو اللي عرقل لي شغلي فأنا عم قلك إني رح أقلب حياتك ودمرك. شو فيك تعمل كمان يا شوريا كنا؟ بالأول تظاهرت إنه أنت بتحبني بس مشان تاخد الوصفات اللي عندي، وبعدين أنت خنتني لحتى تفوز بمسابقة الطبخ. أنا ما فيني أتوقع منك أحسن من هيك شي، بس بدي تتذكر شغلة واحدة بس يا شوريا كنا. إذا انقسمت عيلتي بسبب الشي اللي عملته أنت، ما بتعرف شو ممكن أعمل أنا، ومستحيل سامحك على هذا الشي. فهمت علي؟ प्यार तूने क्या किया, चैन मेरा लिया, प्यार तूने क्या किया, चैन मेरा लिया, बेपनाह इश्क से वास्ता हो गया, तेरा ही चेहरा अब तो दिखे है, नाम तेरा ही लब पे मेरे, प्यार तूने. وإذا تصرفك هو اللي عرقل لي شغلي فأنا عم قلك إني رح أقلب حياتك ودمرك. بدي تتذكر
شغلة واحدة بس يا شوريا كريم، إذا انقسمت عيلتي بسبب الشيء اللي أنت عملته ما بتعرف شو ممكن أعمل، ومستحيل سامحك على هذا الشيء، فهمت علي؟ خالتي اللي عمله شوريا غلط، بس أكيد هاي الغلطة ما لازم تخلي مهك وشوريا ينفصلوا عن بعضهم. ما بعرف شو اللي صاير بيناتهم ومين هو السبب بهالشي. سيد سانيال كل شيء تحت السيطرة. يا ريت تتفضل على الغداء وأنا رح أشرح لك كل شيء. بعتذر شوريا، رح نجي على الغداء بس نكون مقتنعين انك فزت بالمسابقة بصدق وأمانة. أما إذا تبين إنك غشيت، سمعة شركتنا رح تعاني كمان من سمعتك أنت. يا ريت تجيب وثيقة عدم ممانعة من مهيك وبنحكي بعدها. أكيد أستاذ، بشوفك بعد يومين مع هاي الوثيقة، وبوعدك إنه مهيك رح تتراجع عن كلامها هاد. سلام. بابا نحن ما بدنا نعيش حياة فاخرة كتير مثل شوريا، نحن كنا رضيانين باللي عم يجينا من شاحنة الأكل وبس. ايه جيفان، هيك فينا نعمل ورح نستمر هيك، لأنه نحن ما فينا نتحمل غروره لشوريا كنا المبالغ فيه، ولا عناده الصعب لموهيت. تفضل. ورح نتركهم يعملوا اللي بدهم اياه. عمي رح نصبر ونشتغل سوا ونوسع شغل شاحنة الأكل تبعنا كلنا، بس شوي شوي وبدها وقت. هون بيت السيد موهيت شارما؟ تفضل. أكيد هذا الشخص مبعوث من طرف شوريا. ايه هذا هو بيكون بيت موهيت شارما. موهيت بيكون ابني، اللي شو في أخي؟ أنا أجيت من مكتب المحامي وبدي موهيت شارما لحتى يوقع على العقد النهائي. عفوا أنت عن أي عقد عم تحكي؟ لحظة، عقد شو؟ نحن مو عاملين عقود من قبل. مهك شو بيقول هاد العقد؟ شو صار؟ احكي لنا شو بيقول العقد يا بنتي. عمي شاحنة الأكل. شو احكي؟ عمي موهيت باع شاحنة الأكل. معقول موهيت يبيع مصدر دخلنا الوحيد؟ أنا رح كسر راسه لهذا الولد اليوم. عمي اهدى. عمي اسمعني، ما ولد، هو شاب صغير، خلينا نفهم القصة بالأول. ممكن الأمور تصير أسوأ يا كانتا، هو راح ودمر كل شيء بنيناه. عمي بترجاك اهدى، وإذا باع شاحنة الأكل رح نرجعها. نحن رح نحكي مع موهيت ونلاقي الحل المناسب، بترجاك. لا مهك، لا، أنا ما رح أسمح له ينفذ بعملته هاي بس لأنه حضرته بيكون ابني. بكفي لأني أنا اكتفيت. أنا ما رح أتركه بحاله لهذا الولد بعد اليوم. اهدى يا ابني. ليش عم تتصرف بهي الطريقة هلأ؟ فكر شوي واحكي مع مهك بالموضوع واعتذر منها وفسر لها كل شي صار هنيك. إذا اعتذرت بجدية واعترفت بغلطك مهك أكيد رح تسامحك وأكيد رح ترجع على حياتك. صدقني أنا واثقة من اللي عم قوله. ريكي تمو مهم إذا مهك رح ترجع على حياتي ولا لا، وكمان أنا ما بدي إياها ترجع على حياتي. ومن لما فاتت مهك على حياتي زادت كل مشاكلي، ما نقصت أبدا. بس هذا الشي بينطبق عليك أنت كمان. حياة مهك صارت معقدة من لما فتت عليها. شوف شوريا، أنت ومهك مرتبطين مع بعض،
أكيد رح تعانوا إذا بعدتوا عن بعض. رجاء شوريا، اشرح لها كل الموضوع. هي لو بتجي وبتتوسل لسامحها، أنا ما رح سامحها. هي أثبتت لي إنها حتى ما بتستاهل رحمتي ولا بتستاهل الحب مني. ليش بدك تخسر مشروع حياتك بسبب أنانيتك؟ مانك مضطر تعمل هيك. بالنهاية ما بيهمني أنا، وكل هذا الشيء بخص مهك. أنا شوريا كنا، ورح أبني إمبراطورية أعمال أكبر. كيف يعني شوريا؟ مصاريك بتعتمد على هذا المطعم اللي مو ماشي، وانت رحت عطيت موهيت مصاري أكثر من اللي ربحتهم بالمسابقة. فهمني هلأ كيف بدك تظبط شغلك؟ يمكن أنا شغلي مو ماشي، بس أنا ذكي، موهوب، وسمعتي كتير منيحة.